ايوه. قد الساعة؟ 4:30. طب ما تأخرت؟ وين صارت رويدة ولو بشرفك عن جد اي ساعة لما بدها تيجي هيدي؟ كل مرة كان لازم نقلها قبل بنص ساعة. يا حياتي. رويدة hi. طبعا sorry sorry تأخرت عليكم، بس كان عجقة سير كثير. شو صيام مبارك. merci merci علينا. هاي حلو كثير. هاي أول سنة عن جد أنا كثير مبسوطة إنه بساقب الصيام مع بعضهم. عن شو صايمة رتروت؟ شوكولا وتشيبس. يا ويلي كلنا كلهم كلهم بيصوموا هيك شيء. وحضرتك؟ أرجيلة. توني توني أرجيلة؟ لا ما مصدق توني. ليه فيك؟ ما أنت كل يوم صبح ظهر عشية أرجيلة. 40 يوم بيمرقوا واحد أحسن كمان. هو يعني أكثر شيء بحبه الأرجيلة. لنشوف إذا بده يضاين. لنشوف قد إيه بده يضاين. إيه عفاكم. طيب لحظة، شادي وين؟ شادي شادي وين؟ رجع شادي. ما بصدق ناس. كيفك رويدة؟ شو أخبارك؟ كيفك شادي؟ شو عامل؟ صيام مبارك. صيام مبارك. شو عامل؟ علينا وعليك، بس شو عامل؟ شو عم مرمد؟ شو شايفتيني عامل مرمد؟ كيف مرمد؟ على شو حاطط علامة العونية؟ لك ما نحن هيك نترمد. لا خد لك بقى هلا، ولشو هيك تترمد؟ شو في فرق بين هيك حرين؟ نحن ما عم بفهم، نحن هيك بنحب نترمد. على اي اساس؟ ما فهمت ليه هيك مرمد؟ نحن ما بنعترف بكركي. يا قليلة؟ الله. شو خس يعني هيدا السنة كل المسيحية؟ ريتا توني مشو يا عمي، مشو مشو؟ لا لا بس بدي اعرف. لا عشان تتنمردي يعني، عشان تتنمردي. ليه بدي اعرف ليه؟ هيك انا مشرقي. ايه؟ ايه انا مشرقي. يا ريتا شو بدك بشادي؟ مش معقول بس. انا مشرقي حر، انا شو لك معي انت؟ من العالم.